سلام عليكم سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام، فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. سلام عليكم سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام، العم يزيد يرحب بكم وألف تحية يهديها لكم. قلوبنا فرحانا، فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. جيتنا برضاكم لبيتوا دعوانا، وإحنا يا بلقاكم قلوبنا فرحانا، العم يزيد يرحب بكم وألف تحية يهديها لكم. يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. ما أحلى رؤياكم نورتوا يا أحبابنا، إن شاء الله يهنى بالكم في ظل لمعانا، العم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. شكرا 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 شكرا، مساء الخير. عمو يزيد جد سعيد في هذا الحفل الجميل. يا احبائي ربي ما فيه غير الخير، الجمعه اللي فاتت كنا من المفروض نديروا هذا الحفل الرائع هنا، ربي وفقنا وراح نديروه اليوم، وان شاء الله يكون حفل رائع يا اخي. إذن أحبائي الحفل تاع اليوم من تنظيم بلدية الجزائر الوسطى، أعطونا تحية على بلدية الجزائر الوسطى والسيد حكيم بطاش من فضلكم. تحية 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 حكيم بطاش، صديق الفنانين وصديق الأطفال. حفل اليوم برعاية مجمع الشروق، شركة رامي وشركة شيبس مهبول. كما راكم تشوفوا شيبس كليتوا كامل شيبس عمو يزيد اليوم. إذن مع شركة شيبس مهبول درنا شيبس عمو يزيد، وين الأرباح رايحة تروح لتجهيز الأطفال المعوزين بأدوات مدرسية. دونك لي بينيفيس تاع لي فونت تاع هاد شيبس عمو يزيد راح يروحوا باش يجهزوا الأطفال المحتاجين بأدوات مدرسية. إذن تصفيق على شركة شيبس مهبول على هذه المبادرة هذه. حنا ماذا بينا ولادنا كامل يقراوا. اليوم انا ما جيتش وحدي، ما جيتش بيديا فارغين، جبت لكم معايا حصه بسمه خير مع حمزه عثماني. تفضل حمزه تفضل، تعال تعال. اذا تصفيق على حصه بسمه خير اللي تحاول وين تروح تزرع الخير. السلام عليكم. صافا حمزه وشراك لاباس خير؟ والله مرحبا بكم، شرفتونا يعني شرفتونا. في الديريكت مع بسمة خير واش قلنا فيما يخص الطفل وجو السماع في رمضان. والله عبالك، خاصة أنه رمضان منذ فترة قصيرة راهو يجي في شهر جوان، وشهر جوان ما يخفاكش بلي هو شهر الطفولة. دونك ما نقدروش نجوزوا رمضان بلا ما نحتفلوا بالطفل، وهاد الفرصة هذه باش نتكلموا واش درنا في مجال حقوق الطفل، تربية الطفل، واش لازم نديروا التحديات اللي نديروهم اللي لازم نرفعوهم باش نتقدموا بالتربية تاع ولادنا. على بالي باللي حصة بسمة خير حقيقة هي حصة خيرية، ولكن الطفل عنده مكانته فيها، مكانته كبيرة كبيرة كبيرة. وحنا رانا اليوم راك تشوف الغاشي هذا كامل
باش نقولوا ولادنا لازم يعيشوا بخير وسلام ان شاء الله يا ربي. يزيد برافو دري توحشينك الله يبارك نخليك ونولي لكم بعدها. ربي يطول عمرك. ربي يحفظك. شكرا شكرا. شكون اللي جوزو السيزيام السانكيام كما يقولوا؟ شكون اللي جوزو السانكيام كامل ونجحتوا كامل؟ والديكم فرحانين. إذن أحبائي فرحتوا والديكم بهذه النتائج الجميلة. كاين أطفال اللي جابوا معدلات أكثر من 9.5 يعني 9.5 9.6. الأخرين يسمحونا ماشي معندها أنكم ما راكمش نجباء، بالعكس بالعكس، ولكن احنا حبينا نطلعوا الأطفال اللي جابوا 9.5 أكثر باش نتكلموا معاهم، وانتم ربي يوفقكم إن شاء الله وتجيبوا معدلات أكثر. وراهم الأطفال اللي عندهم معدلات 9.5 أكثر، وراهم الأطفال. تعالي تعالي تعالي. تعالوا تعالوا. أعطونا تحية على هاد النجباء هادو. من فضلكم تحية لهاد الأطفال النجباء. إذن أحبائي حبيتكم معايا ترحبوا بهاد الأطفال النجباء. تعالي بنتي أروحي. واسمك بنتي؟ أسماء. أسماء شحال جبتي معدل أسماء؟ 9.85. 9.85 من فضلكم. تصفيقة تصفيقة الله يخليكم. أرجعي لمكانك. تعالي بنتي. واسمك بنتي؟ لينا. لينا شحال جبتي معدل؟ 9.80. 9.80 تصفيقة عليها من فضلكم. تعالي تعالي بنتي. واسمك؟ آية. واسمك؟ آية. شحال جبتي معدل آية؟ 9.76. برافو بنتي برافو. تعالي تعالي. واسمك بنتي؟ هودة. هودة شحال جبتي معدل؟ 9.75. برافو برافو. تعال وليدي. واسمك؟ يونس. يونس شحال جبت معدل؟ 9.70. برافو برافو وليدي. تعالي تعالي بنتي. نحيدك من جيوبك بنتي. فوالا شابه هكذا شاطره. واسمك؟ سندس. سندس شحال جبتي معدل؟ 9.60. 9.60 برافو بنتي برافو برافو برافو. تعالي تعالي. واسمك بنتي؟ مروه. مروه شحال جبتي معدل؟ 9.60. 9.60 برافو. تعالي بنتي. واسمك؟ انفال. انفال شحال جبتي معدل؟ 9.60. 9.60 برافو. واسمك بنتي؟ ماريا. ماريا شحال جبتي معدل؟ 9.60. 9.60 برافو. تعالي. واسمك بنتي؟ فاطمة. فاطمة شحال جبتي معدل؟ 9.60. 9.60 برافو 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 برافو. واسمك بنتي؟ مدينة. مدينة شحال جبتي معدل؟ 9.50. 9.50 تعالي بنتي. واسمك؟ سارة. سارة شحال جبتي معدل؟ 9.60. 9.60 اكسلون برافو برافو. وانتي بنتي واسمك؟ زي بشرى. بشرى شحال جبتي معدل بشرى؟ 9.55. 9.55 برافو. تعالي بنتي. واسمك؟ مروه. مروه شحال جبتي معدل مروه؟ 9.50. 9.50 برافو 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 برافو. اذا معليش على بالي باللي الاطفال راح ان شاء الله ما يزعفوش. يا اطفال ما تزعفوش، احنا راحين هضرنا مع المتفوقين، ماشي معناتها اننا ما نحبوكمش، نحبوكم كامل وماذا بينا تنجحوا وتجيبوا معدلات اكثر واكبر يا اخي. إذن أعطيني الهدايا تاعهم أصدقائنا، جيبوا الهدايا تاع الأطفال. أبذلت مجهود وتعبت وسهرت ليالي طوال، سهرت ليالي طوال، وفقكم ربي ونجحت يا خلي يتعب فينا، مبروك النجاح عليكم واه واه يا شاطرين، واه واه يا شاطرين، ورفعتوا ريسان والديكم راهم مبروك النجاح عليكم. إذا احنا حبينا نفرحوا الأطفال المتفوقين، وانتم تاني نحبكم يا أحبائي، ماذا بينا إن شاء الله تنجحوا كامل. عمو يزيد دلكم أغنية نقول فيها بذلت مجهود وتعبت وسهرت ليالي طوال، وفقكم ربي ونجحت. تعالي ميليسا راح تقولنا الأغنية، واش تقول ميليسا؟ قولي لي ابذلت مجهود وتعبت
تعبت وسهرت ليالي طوال وسهرت ليالي طوال وفقكم ربي ونجحت يا قلي يتعبي نال يا قلي يتعبي نال. برافو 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 برافو. إذن يا قلي يتعبي نال، يلا تغنوا كامل معايا، مبروك النجاح عليكم. بذلت مجهود وتعبت وسهرت ليالي طوال سهرت ليالي طوال وفقكم ربي ونجحت يا خلي يتعب فينا مبروك النجاح عليكم واه واه يا شاطرين واه واه يا شاطرين ورفعتوا ريسان والديكم راهم بيكم فرحانين راهم بيكم فرحانين مبروك النجاح عليكم واه واه يا شاطرين واه واه يا شاطرين ورفعتوا ريسان والديكم راهم بيكم فرحانين راهم بيكم فرحانين. ابذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال سهرتوا ليالي طوال وفقكم ربي ونجحتوا يا كلي يتعب في نال ابذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال وسهرتوا ليالي طوال وفقكم ربي ونجحتوا يا كلي يتعب في نال هقدت واللي عندك ديما تبني مستقبل حياتك تبني مستقبل حياتك ونشوفك ديما في القمة وتكون مفخارة بلادك وتكون مفخارة بلادك هقدت واللي عندك قيمة تبني مستقبل حياتك تبني مستقبل حياتك ونشوفك ديما في القمة وتكون مفخارة بلادك وتكون مفخارة بلادك ابذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال سهرتوا ليالي طوال وفقكم ربي ونجحتوا يا كلي يتعب في نال ابذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال وسهرتوا ليالي طوال وفقكم ربي ونجحتوا يا كلي يتعب في نال نجحكم هو الاساس تعبوا بالشهادة اخرى تعبوا بالشهادة اخرى بكالوريا وزد لي صاص وان شاء الله تاني دكتورة وان شاء الله تاني دكتورة نجحكم هو الاساس تعبوا بالشهادة اخرى تعبوا بالشهادة اخرى بكالوريا وزد لي صاص وان شاء الله تاني دكتورة وان شاء الله تاني دكتورة ابذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال سهرتوا ليالي طوال وفقكم ربي ونجحتوا يا كلي يتعب في نال ابذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال وسهرتوا ليالي طوال وفقكم ربي ونجحتوا يا كلي يتعب في نال يا كلي يتعب في نال. شكرا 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 شكرا. أطفال إذا كانت بحرتوا ولا التحقوا مباشرة بشرطي ولا عون أمن يا أخي وندي لكم مفاجأة للشرطي اليوم. أحبائي خلاص مادام هدرنا على الشرطة شكون اللي يقدر يقول لي وقتاش عيد الشرطة في الجزائر وقتاش عيد الشرطة في الجزائر وبدأ في أي سنة شكون اللي يقدر يقول لي؟ معلش شفنا العروسة هذه واسمك بنتي؟ آلاء. آلاء شحال في عمرك؟ 10 سنين. واش من سنة تقراي؟ سنة رابعة. سنة رابعة العام الجاي تجوزي سنة كام؟ تجيبي لنا معدل مليح؟ إن شاء الله. وقتاش عيد الشرطة في الجزائر؟ 22 جويلية. أي سنة؟ ما باليش. لازم السنة لازم السنة أي سنة؟ وقتاش بدا عيد الشرطة في الجزائر؟ معليش قلت لنا اليوم فقط نعطوها الهدية اللي يقول نعطوها الهدية يرفد يده. إذن تعالي آلاء تعالي الجزائريين متسامحين برافو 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 ولدي برافو تعالي تعالي تعالي. أحبائي عيد الشرطة هو يوم 22 جويلية 1962 مباشرة بعد ثورة التحرير بعد الاستقلال مباشرة أسست الشرطة الجزائرية. ألا معلش في انتظار ألا عمو يزيد لكم أغنية نقول فيها أنا أنا
تعالي ميليسا قولي لنا. تعرفيها تاني انت يا؟ يلا غني لنا الشرطي. انا شرطي المرور الكلي كلي كلي بهجة وسرور. انا شرطي المرور كلي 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 بهجة وسرور. برافو. يلا نغنوا شرطي المرور بينما تلتحق بنا ألا. يلا. انا شرطي المرور كلي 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 بهجة وسرور. انا شرطي المرور كلي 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 بهجة وسرور. السير وراقب العبور وساعد الغير مبتسم صبور. أنظم السير وراقب العبور وساعد الغير مبتسم صبور. أنا شرطي المرور كلي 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 بهجة وسرور. أحارب الإجرام وخفف الزحام وساعد الأطفال شجاع مقدام. أحارب الإجرام وخفف الزحام وساعد الأطفال شجاع مقدام. أنا شرطي المرور كلي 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 بهجة وسرور. أحفظ النظام أحارب الخيانة وأضمن الأمان. أصون الأمانة أحفظ النظام أحارب الخيانة وأضمن الأمان. أنا شرطي المرور كلي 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 بهجة وسرور. أراقب العبور وساعد الغير مبتسم صبور. أنظم السير أراقب العبور وساعد الغير مبتسم صبور. أنا شرطي المرور كلي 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 بهجة وسرور. أنا شرطي المرور كلي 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 بهجة وسرور. شكرا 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 شكرا. إذن شرطي المرور يخفف الزحام يحفظ النظام يساعد الأطفال. أحبائي شرطي المرور عنصر مهم جدا في حياتنا. إذن تحية تقدير للشرطة الجزائرية. وراهي آلاء اللي جاوبت على السؤال، وين راهي؟ تعالي تعالي بنتي، روحي روحي روحي. هذه آلاء الشاطرة اللي جاوبتنا على السؤال تاع عيد الشرطة 1962. برافو بنتي، برافو الشاطرة. أعطيه الهدية تاعها، أعطيه الهدية تاعها. إذا بنتي رامي راعي برنامج عمو يزيد وراعي هذا الحفل يعطيك هذه الهدية المتواضعة، إن شاء الله تستفادي بها. شكرا. العفو بنتي، المثابرة والبر بالوالدين يا أخي. الله يبارك. تفضلي بنتي، تفضلي تفضلي. أنا راني نشوف باللي كاين هدى. تعالي هدى، جيب طلعوا هدى.
طلعوا هدى. هدى من ذوي الاحتياجات الخاصة، صديقة حصة مع عمو يزيد، وصديقة عمو يزيد، وعمو يزيد يعتز دائما بالصداقة نتاعها، بالرغم من أنها في كرسي متحرك لا تفوت ولا حفل من حفلات عمو يزيد، دائما تجي وتحضر معنا وتفرح معنا. حنا تاني نطلعوها اليوم باش نفرحوا بها. تعالي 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 هدى، تعالي بنتي أروحي، تعالي. وش راكي لبس بنتي؟ لبس. وش تقولي لهم؟ أكيد فرحانة لك هنا؟ إيه. الحمد لله الحمد لله. ديو لها بلاصة شابة. روحي مليك فوالا. طيب بيان، مرحبا بك بنتي، مرحبا بك. أنتم تاني أصدقاء برنامج عمو يزيد؟ شكون صديق برنامج عمو يزيد يرفد يدو؟ نعرفوا هذا صديقي تاني. وش راك؟ لاباس. هاك لاباس؟ واش اسنا باش يشوفوك مليح؟ واش تقول لهم؟ هاك فرحان؟ ايه. هاك فرحان اللي راك هنا؟ عمو يزيد حبيت نغني لك أغنية. أغني لي أغنية معليش؟ بسم الله بسم الله بسم الله أنا الله بسم الله بسم الله in the name of Allah je me lève tous les matins j'adresse que Dieu n'est qu'un j'ai faim je me lave les mains mais avant tout بسم الله je me lève tous les matins j'adresse que Dieu n'est qu'un J'ai faim, je me lave les mains. Mais avant tout, bismillah, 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 au nom d'Allah. Bismillah, bismillah, in the name of Allah. Bravo, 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 bravo. Où est-ce que tu dis? Mohamed. Mohamed? شحال في عمرك, Mohamed? 8 سنين. 8 سنين. عطونا تحية لمحمد وهدى من فضلكم. ذوي الاحتياجات الخاصة لازم علينا دائما دائما نساندوهم. هما عندهم إرادة كبيرة إرادة كبيرة وحنا ما علينا إلا نساعدوهم. عمو يزيد لكم أغنية وحنا في هذا الشهر الفضيل نقول فيها ساعدني ساعدني محتاج لك أنقذني وأعني كن جنبي وأنا جنب لك. قولي لهم وش يغنوا وش يقولوا. ساعدني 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 محتاج لك أنقذني أنقذني كل يومي وأنا جنب لك. برافو كن جنبي وأنا جنب لك. إذن ساعدني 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 محتاج لك أنقذني وأعني كن جنبي وأنا جنب لك. ساعدني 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 محتاج لك أنقذني وأعني كن جنبي وأنا جنب لك. ساعدني أرجوك سراء ضراء في الله أخوك معناه الإخاء. ساعدني أرجوك سراء ضراء في الله أخوك معناه الإخاء. ساعدني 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 محتاج لك أنقذني وأعني كن جنبي وأنا جنب لك. إنني شيخ أتعبني حملي ساعدني عليه أوصله لأهلي. إنني شيخ أتعبني حملي ساعدني عليه أوصله لأهلي. ساعدني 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 محتاج لك أنقذني وأعني كن جنبي وأنا جنب لك. إنني أعمى لا أرى طريقي أوصلني أرجوك لأرجاء السوق. إنني أعمى لا أرى طريقي أوصلني
لي أرجوك لأرجاء السوق ساعدني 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 محتاج لك أنقذني وأعني كن جنبي وأنا جنب لك ساعدني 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 محتاج لك أنقذني وأعني كن جنبي وأنا جنب لك إنني معاق بطيء سيري كل يا معينا كم تلقى من خيري إنني معاق بطيء سيري كل يا معينا كم تلقى من خيري ساعدني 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 محتاج لك أنقذني وأعني كن جنبي وأنا جنب لك شكرا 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 ساعدني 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 محتاج لك أنقذني وأعني كن جنبي وأنا جنب لك بذلنا جهدا ودرسنا لم تكن أياما سهلة وفقنا الله ونجحنا وها نحن اليوم في عطلة بذلنا جهدا ودرسنا لم تكن أياما سهلة وفقنا الله ونجحنا وها نحن اليوم في عطلة وها نحن اليوم في عطلة جاءت العطلة جاءت العطلة فبها نحن مسرورين جاءت العطلة جاءت العطلة وكم بنجاحنا فرحانين بذلنا جهدا ودرسنا لم تكن أياما سهلة وفقنا الله ونجحنا وها نحن اليوم في عطلة نلعب ألعابا جميلة ممتعة ومفيدة نمرح ساعات طويلة نمضي أوقات سعيدة نلعب ألعابا جميلة ممتعة ومفيدة نمرح ساعات طويلة نمضي أوقات سعيدة نمضي أوقات سعيدة جاءت العطلة جاءت العطلة فبها نحن مسرورين جاءت العطلة جاءت العطلة وكم بنجاحنا فرحانين بذلنا جهدا ودرسنا لم تكن أياما سهلة وفقنا الله ونجحنا وها نحن اليوم في عطلة أساعد أبوي في البيت أسافر أرسم أقرأ كتبا أعرف كيف أنظم وقتي لا أمضيه لهوا لعبا أساعد أبوي في البيت أسافر أرسم أقرأ كتبا أعرف كيف أنظم وقتي لا أمضيه لهوا لعبا لا أمضيه لهوا لعبا جاءت العطلة جاءت العطلة فبها نحن مسرورين جاءت العطلة جاءت العطلة وكم بنجاحنا فرحانين بذلنا جهدا ودرسنا لم تكن أياما سهلة وفقنا الله ونجحنا وها نحن اليوم في عطلة شكرا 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 لا تحزنوا حن الوداع يا أصدقاء كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء لا تحزنوا حن الوداع يا أصدقاء كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء لا ننساكم لا تنسونا أحببناكم أحببتونا سنعود وانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد لا ننساكم لا تنسونا أحببناكم أحببتونا سنعود فانتظرونا في موعد جديد مع عمو
شكرا يا عمو يزيد. يعطيه الصحة الشاب يزيد كي زها دراري ودار لهم فيونس بزاف بزاف. الشاب يزيد يعطيه الصحة وصحة عيدكم. أنا نحب عمو يزيد. صحة عيدكم صحة فطوركم ونشكو عمو يزيد. يعطيه الصحة عمو يزيد على المبادرة هذه اللي دارها الأطفال، وإن شاء الله نتمنوا دائما تكون مبادرات هكذا إن شاء الله. اكتشف التطبيق الخاص بحصة مع عمو يزيد. حمل التطبيق من البلاي ستور بكتابة عمو يزيد بالعربية أو باللاتينية. بعد التحميل فعل التطبيق واكتشف كل اللقاءات، كل الحصص، كل الحفلات وأكثر.